اسمع علي خيي، نحن انضحك علينا عبنا جايين حرس مناجم ذهب هون، طلعنا من بعيد للجيش الروسي. اليوم أنا موجود بأوكرانيا، واليوم طلعنا رمينا بحقل الرمي غصب عنا. مبروك للشباب الجنسية الروسية، هاي كل واحد الروسية صارت معه. هاي مركز تجمع الجيش وموسكو. موسكو مين يا عم؟ حلو كده؟ محمود، تسليم الأحذية والألبسة. يلا. كفى.